قتال القبائل والإبادة الجماعية. القبيلة الأولى تسمى توتسي والقبيلة الثانية تسمى هوتو. أنظف دولة بأفريقيا. التوتسي والهوتو قبيلتين كانوا في دولة صغيرة وفقيرة جدا في أفريقيا اسمها رواندا. قبل 26 سنة من الآن فقط قبيلة التوتسي عملت إبادة جماعية لقبيلة الهوتو. ماتوا أكثر من 1.5 مليون. دمروا كل البلد وكان تاريخ أسود. اليوم صار تحول كبير. أفريقيا مظلومة. أنا تأكدت من اليوم. إحنا وصلنا على دولة اسمها رواندا. اليوم تقدر تحكي عن هاي الدولة سنغافورة في أفريقيا أو دبي في أفريقيا بنظافة شوارعها وأنظمتها. كيف صارت رواندا هيك؟ famiye yanjye yose bapfiriye ku Kibuye. Intambara yabaye mfite imyaka 15. رح نمسح دموعنا بإيد ونبني بالإيد الثانية. هاي كان مقولة الرئيس إلى الآن بعد ما صارت المذبحة عشان يغير في هالبلد هاي. إحنا وصلنا كيغالي عاصمة رواندا. هاي أنظف دولة في أفريقيا. والله سر النظافة هنا في رواندا أن كل إنسان مسؤول بنظافته، كل واحد يعني. حتى في الشهر عندنا يوم واحد السبت الأخير في الشهر يسمى بأوموغاندا، فكل الناس يقومون بالتنظيف، تنظيف البلد، تنظيف الدولة. يوما في الشهر تقام أوموغاندا، زرع الأشجار وما إلى ذلك. والرسول صلى الله عليه وسلم يحببنا إلى ذلك، يعني زرع الشجر، إن كل حيوان التي تأكل بهذه الشجر تؤجر عند الله. فهذه الأشياء والله نحمد الله على هذه السلامات. مرت لأنه بأيام كثير صعبة. بعد هاي الأيام طلعت ورجعت أقوى. قالت لا، ما راح تتكرر موضوع القبائل، لازم كلنا نتحد. ومنعوا أي شيء اسمه قبلية. شوفوا الشوارع كيف انت طالع برا هيك شو شايفين قد ما هي نظيفة. كمان is the safest country. يعني هاي بقدرش أنا أمشي هيك بشارع في ليغوس أو في نيروبي. هاي كيغالي عاصمة رواندا. هذا التغيير اللي صار واللي بدنا نشوفه بكثير دول بأفريقيا. بس هاي الدولة ما صارت زي هيك بسهولة. لا كان في قصة، عانت جدا. طلع الحيط كيف مخزق. مذبحة التاريخ ومش بعيد، قبل 26 سنة فقط. 26 يعني. ماتوا أكثر من 1.5 مليون بسبب قبيلتين. أي نعم، قبيلتين فقط. هاي يعني إنه التوتسي والهوتو. فالتوتسي كانوا معروفون يعني بالسيادة والقيادة والغنى وما إلى ذلك والثروة. أما الهوتو يعني هم الكثيرون. سموها المعجزة الأفريقية. من قاعد بتمطر الشوارع، طلع الشوارع كيف سنغافورة تحسها. الكارثة التي لا يمكن أن ننساها أبدا، الكارثة يعني. بيقيسوا بين المنخار والعين عشان يعرفوا أنت من أي قبيلة. إذا أنت من قبيلة معينة مثلا بتروح على اليمين والقبيلة الثانية على الشمال. ففرقوا بيناتهم حتى صارت التفرقة، وصاروا يعطوا هاي الاي دي كارد بيعطوها لقبيلة والقبيلة الثانية لا. ففضلوا قبيلة على الثانية. فما من هون بدأت العنصرية بين القبيلتين. فهؤلاء جاءوا بالفتن
أصبحوا يعني يبنون يعني في صدور الناس البغضاء والشحناء وما إلى ذلك. يقولون لماذا هؤلاء في الإدارة، لماذا هؤلاء هم أصحاب المناصب، ما عندنا أي شيء، ما عندنا أي ثروة، ليش نبقى هكذا، لا بد أن ندافع عن أنفسنا. فبدأوا هكذا وهكذا يدخلون في قلوب الناس الفتن، حتى إلى أن أصبح الناس يبدأون يعني يقاتلون بعضهم بعضا. فكل سنة يعني يكون عندنا أيام نذكر أنفسنا بما وقع يعني قبل 26 سنة. بس لحظة شوي، حابين نشكر قوي على رعاية هذا الفيلم. بالسفر حاليا أفضل اثنين دائما معي وما بتركهم وما بستغني عنهم، هم منتجين من شركة قوي، مبالة وسامبي. القوي والله قوي يا أخوان، وهذا ماخذ كثير جوائز عالمية، 7 منتجات أخذت هالجائزة. شوفوا مميزات المنتجين اللي دائما ماخذهم معي أنا. منتج مبالة، في بتقدر تشحن بالحيط وانت في البيت، وبنفس الوقت وانت طالع بصير باور بانك، وإذا يوم طلعت ونسيت السلك بصير لا سلكي. منتج سامبي، تسمع أغنية وبنفس الوقت تشحن تلفونك وانت قاعد تعمل إديتينج. هسه حاليا عندهم عرض رهيب جدا، ادعموهم لأنهم دعمونا. الروابط كلها في الديسكريبشن. هون المقابر، احنا هاي كلها مقابر. طلع هذول اللي ماتوا بالحرب، هي مش حرب، هي كيف قبائل يعني، مش كثير قبائل بين بعض، قضوا على الدولة كاملة، نص الدولة ماتوا بسبب مشكلة بين القبائل. It took death to make people come back stronger and make this country what it is today. يعني لازم تمر بصعاب وبشغل كثير قوية حتى يعمل لك تغيير. في أبريل 1994 قصة بدأت، وهاي شافت الموت، فقدت كل أهلها هون، شافت الموت بعينها وانجرحت من هاي الحرب. خلنا أشرح لكم أكثر. البلاستيك منعينه، البيزنس بتفتحوا بسرعة هون، عندهم يوم للتنظيف، كلهم بيطلعوا يومين، عندهم يومين بالأسبوع كار فري، كل الشعب بنزل على الشارع، عندهم شغلات كلهم متفقين إنهم بدهم يطلعوا من المعاناة هاي إلى مكان أفضل. وشوفوا جيرانها بيعانوا. كيف احنا الدول العربية في بتلاقي دولة ما شاء الله واصلة وين وجيرانها بيعانوا. عندنا يومين في الأسبوع ما يسمى بكار فري دايز. هذين اليومين معناه يعني يكون بعض الطرق ما يجوز أن تسوق السيارة في هذه الطرق، تترك هذه الطرق للناس يمشون يعني راجلين، كأن ما يمكن أن تصل إلى الأهداف التي عندك إلا بصحة طيبة. أهلا وسهلا، إحنا وصلنا وين؟ خلنا نعرفكم على المكان إحنا وصلنا. شوفوا كيف هذا اللبس التقليدي تبعهم. أوكي، إحنا وصلنا على قرية في شمال رواندا عشان نتعرف كيف كانوا القبائل زمان. قبائل لأنهم واللي صاروا كلهم روانديين، ما فيش قبائل هسه حاليا. سقنا حوالي 2 ساعة حتى نوصل على الحدود. هون في كونغو وأوغندا. Just welcoming you in this cultural village. My name is Bosco. I'm the one together here in this cultural village. That's our culture, please. عدد المسلمين هنا قرابة مليونين. فرواندا سكان رواندا أكثر من 13 الآن مليون، لكن المسلمون كذا مليونين كذا. لا زلنا قلة، لكن شوية إن شاء الله سيزداد العدد بإذن الله. إن شاء الله. نعم، أنا خريج الجامعة الإسلامية في كلية الشريعة في المدينة السعودية. نعم، بدأت هناك اللغة العربية بمعهد اللغة لغير ناطقين بها. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. ما شاء الله صدق الله العظيم. ما شاء الله صوتك حلو يا اخي ما شاء الله. الحمد لله. لأن الحمد لله حفظت القرآن في جنوب أفريقيا وكذلك درست في كينيا. السلام عليكم. اخوي اشرف ما شاء الله متحدث انت. ايه شويه. عندك قناه على اليوتيوب؟ اي نعم عندي قناه في اليوتيوب، لكن انا يعني اكون في مجال الدعوه. اي نعم. إن شاء الله. نحاول شويه يعني هكذا. اكيد اكيد. في نسبة مسلمين هون وفي رواندا وبيحكوا عربي. دخلنا على مسجد هون. نسأل الله يحفظ بلاد الحرمين، أهل السعودية نحبهم في الله. كان عندهم فيجن رواندا 2020 رؤية. نحن من قبل كنا نقول بما يسمى بفيجن 2020، يعني رؤية 2020. كنا عندنا أهداف نريد يعني أن نكون قد انتهينا منها بمرور هذا الزمن. فلما وصلنا 2020 قلنا الآن عندنا ما يسمى ب2030. نسأل الله الخير لكم إن شاء الله في رواندا. بارك الله فيك. ونشوفكم ب 2030. اي نعم إن شاء الله. الفيجن ان شاء الله. ان شاء الله. بارك الله. بس قديش مهم يا اخوان، قديش مهم انه يكون عندكم رؤيه. لما حدا يشوف مثلا دوله حاطه رؤيه مثلا زي السعوديه حاطه 2030، بتشوفوا انه والله بعيده وليش نحط رؤيه مهمه جدا. رواندا اللي طلعها كان عندها رؤيه بعد الاباده الجماعيه اللي صارت، وبكل شيء بحياتك زي الحلم. لما حدا يسالك ايش حلمك، قل له هذا حلمي. إذا وصلته مش خلص هيك، مش انتهى الموضوع. لازم يكون عندك حلم متجدد بسموها. بعرفش أنا صرت كثير أحكي بأشياء بالكتب بقرأها. الفيديو القادم هو فيديو 7 مليون. خليكم جاهزين لهذا الفيديو، راح يكون على قد ما في قوانين صار من الدولة وقفتني بسبب تصوير الدرون وكانوا راح يحطوني بالسجن 3 سنين وأدفع $5000. على قد ما هم صارمين، ولكن شكرا للناس اللي على تويتر ساعدوني اني اطلع من هالمشكلة.